شوف شايف، هذا الطاكسي الخامس دابا هذا. هذا الطاكسي الخامس يا عباد الله، الرابع الرابع الرابع. الرابع. الرابع هذا، تلفه تلفه، الرابع هذا. 4-0. 4 4-0. عاش الملك، عاش الملك. Les applications باش انك déplacer من شي بلاصة من بلاصة لبلاصه، انا بالنسبة لي انا مزيانه، انا كنرتاح فيها، ما نكذب. واش عليك؟ كاين واحد المجموعة كيتسموا الصقور، حنا كنعترفوا بها، كيخرجوا كيديروا الاستدراج لذاك السيد اللي كيخدم في التطبيقات حيت غير قانوني. نعم اخويا. حصيله غاده في الرشيد. لا، مازال مازال غاديين، مازال مازال غنجيبو، مازال غنجيبو الفرائس، مازال. هذا بقينا حدا ال centre تاشفين. ان شاء الله غنكملوا ملي عاد ندخلوا بحال هكا. لا ويلي بزاف. فوا عليك المخزن ولا شي حاجه، شي ديو ليه مسكين الطوموبيل، شي خليوك نتايا في الشانط، شد ديك الساعة طاكسي الا بغيتي سير. الاخر تصريح اللي وزير النقل انه انا خديته بطريقة ايجابية، لانه تطرق لموضوع مهم اللي هو اننا خصنا نفتحوا حوار مع جميع المتداخلين في هذا القطاع هذا.